بالنسب والأرقام نستعرض معكم مبيعات أدوية السعال والزكام في العالم. أولا نبدأ ببريطانيا التي تعاني من نقص في أدوية السعال حتى أقراص آلام الحلق أو مسكنات الألم بسبب الطلب المرتفع عليها لتسجيلها أعلى حالات إصابة هذا الموسم بحسب جمعية الصيدليات. أما إندونيسيا ففرضت حظراً على كافة أدوية السعال في العام 2022 بعد قضية أدوية السعال الهندية وتحذير منظمة الصحة العالمية. وبالنسبة لمصر فسجلت أسعار أدوية الكحة ارتفاعاً ملحوظاً هذه الفترة، حيث تراوحت الزيادات ما بين 50 إلى 100% حسب اختلاف الأدوية. طبعاً أخيراً من المتوقع أن يرتفع استهلاك أدوية السعال في العالم بمعدل 7% حتى 2029.